قد تتوقع أن يتعرض الطائر لصعقة كهربائية عندما يهبط على خط كهرباء، ولكن إذا لامس سلكاً واحداً فقط فلن يحدث شيء، وذلك لأن الكهرباء يجب أن تتدفق بين مكانين: مكان عالي الطاقة ومكان منخفض الطاقة. لذا إذا لامس كلا السلكين في نفس الوقت ستحاول الكهرباء موازنة نفسها من خلال التدفق عبر الطائر، مما قد يؤدي إلى حرقه بالكامل. ضع لايك واشتراك لرؤية المزيد إن شاء الله.